الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم. بدون أي تمهيد وتأخير نبدأ بكلامنا الرئيسي الأساسي، وذلك بأننا نبدأ بالدورة السنوية التدريبية. فكنت أود وأتمنى بأن أظهر لكم نموذجا لدورتنا في صورة بيان منهجنا السنوي. فإن شاء الله خلال هذه السنة سنتعامل مع الكتب الأربع الأساسية التي تزخرفنا وتزيننا وتبرقشنا بالمهارات الأربعة الرئيسية. فمعنا الكتاب الأول: الحوارات المفيدة للأطفال. هذا هو الحوارات المفيدة للصغار. والكتاب الثاني: العربية بين يديك. كتاب الطالب المجلد الأول. فنتعلم من خلال هذين الكتابين الحوارات والتحدث بالعربية، وكيف نجري الحوار مع الآخرين حول شيء ما. وأما الكتاب الثالث فهو دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها. فهذا الكتاب يدرسنا أهم قواعد النحو والصرف، وكذلك يدرسنا طريقة كتابة المقالة والإنشاء. وأما الكتاب الرابع فاسمه تصحيح الكتابة العربية. تصحيح الكتابة العربية يشمل أهم مباحث علامات الترقيم وكتابة الهمزة وتدقيق النصوص والمقالات. يعني هذا الكتاب يزيننا بمهارة الإملاء والترقيم، حيث به نجتنب من أي خطأ إملائي وترقيمي. وإنني أحسن الظن بكم، وأعتقد بأنكم فهمتم ووعيتم ما أبرزنا أمامكم من منهجنا السنوي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.